السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طريقة تثبيت ببجي موبايل على الكمبيوتر. على بركة الله. في البداية في رابط تحت الفيديو بصندوق الوصف رح ندخل عليه. بعد ما اضغط عليه رح يفتح عندي موقع اللعبة. عندي ببجي موبايل، رح اضغط على تحميل، رح يعطيني بدء التحميل، رح اضغط على فتح، رح اختار نعم. رح اختار من هون اللغة، رح اختار اللغة العربية. تخصيص مكان التثبيت رح ثبتها على ال C، هي بتحدد خيار ال D، انا بدي اختار قرص ال C انه تثبت على قرص ال C. طبعا انت ممكن تخليها مثل ما هي، انا بس كرمال بحب خلي كل برامج على ال C. طيب رح اعطيه التركيب ورح يبلش هون تثبيت. الان ما عاد بدي كل هاي الملفات، رح اغلقهم واترك بس اللعبة. الان في عندي خيار اختصار، رح شيل العلامة كرمال ما يصير عندي ايقونة على سطح المكتب تبعت ببجي موبايل. ممكن انت تخليها ويطلع عندك ايقونة ببجي موبايل على سطح المكتب. طيب انا ما رح اتركها، رح شيلها ورح اضغط على ابدأ الان. الان بلش يفتح عندي البرنامج ومباشر بلش يحمل اللعبة. طبعا الان رح انطر لحتى يخلص تحميل اللعبة. بعد ما خلص تحميل اللعبة عطاني الانتظار الآن أو الانتظار. الآن بلش يفتح عندي اللعبة. طبعا لحد الآن أي تدخل مني شبه بسيط، عبارة عن حركات صغيرة، هو لحاله تقريبا بيثبت كل شيء. جاري التحميل. جاري تثبيت اللعبة. الآن عم يفتح اللعبة. راح اخليه على الجودة المتوسطة وراح اعطيه حفظ. راح اغلق هيول النافذات ما الي شغل فيهم، وراح اغلق النافذة الرئيسية كمان ما الي شغل فيها، راح اترك عندي النافذة الوحيدة هاي. طيب الآن بعد ما فتحت اللعبة رح أعطيه الموافقة على الكل، رح أحدد له لغة اللعبة، رح أختار اللغة العربية ورح أعطيه موافق أو okay. الآن رح أغلق المتصفح أو اللعبة كاملة ورح أرجع أفتحها من أول وجديد كرمال نعتبر إنه الآن عم نفتح اللعبة. رح أعمل لها تشغيل كمسؤول، رح أعطيه نعم. الآن عم تفتح اللعبة. في عندي بختار أنا، في عندي هي اللعبة الموجودة عندي، وموجود عندي سوق play. رح افتح اللعبة، بس اضغط عليها ضغطة بتفتح اللعبة. الآن جاري التحميل، ما عاد إلي شغل بهذا البرنامج، رح سكره. فتحت عندي اللعبة، رح أحاول إنه أسكر النوافذ اللي ما إلي شغل فيها. الآن عندي تكبير على قد الشاشة عبر هذا الزر. عندي لإنهاء الشاشة الكاملة بضغط على F11. رح أرجع أكبر اللعبة، رح أحط على مزيد، رح أحط ضيف، رح أضغط موافق، رح أضغط موافق. جاري تحميل الموارد. هيك تقريبا اللعبة تحملت وتثبتت عندي، بقدر ألعب فيها على كيفي. إن شاء الله يكون الشرح واضح. تحياتي للجميع، أخوكم أبو نجم.